السلام عليكم الإخوان والأخوات الكرام. نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في أتم الصحة والعافية. اليوم في هذا الفيديو غادي نهضر على الناس اللي كيكون ضاربهم البرد وكيكونوا كيكحبوا بزاف. اليوم غادي نهضر على واحد السيرو زوين بزاف، هو دوسيبوكس. هاد دوسيبوكس فيه السيرو الفانيد والسيرو فيه الكبير والصغير، وهو من مستخلصات طبيعية، يعني ما فيش مواد حافظة ولا مواد مصنعة للناس مثلا ما يبغيوهاش. هاد السيرو فيه مواد طبيعية اللي منتوجة من مستخلصات ديال النحل والبروبوليس. يعني الناس الكبار كيبغيو بحال هاد السيروات كيكونوا من مواد طبيعية، كيعجبوهم ماشي بحال مواد حافظة ولا مصنعة. هاد السيرو هذا زوين بزاف، كيليق لجميع انواع ديال مثلا الكحبة، سوا خاوية سوا عامرة. والناس مثلا اللي كتكون عندهم الكحبة عامرة كيبقاو يكحبوا بزاف. يعني الكحبه كيجيهم هذاك الكحبه بالليل ما كتخليهمش ينعسوا، كيبقاو يكحبوا يكحبوا حتى الحلق ديالهم يا اما كيتجرح ولا كيتجرح لهم ولا كيلتهب. هو هذا السيرو هذا كيعمل على هذا، كيحيد لك داك الالتهاب اللي كيكون عندك في الحلق. يعني كيعمل لك على جوج ديال الحوايج، مثلا سميتو هذاك الالتهاب اللي كيكون عندك في الحلق ديالك، يعني كيحيدوا ليك. وكيعمل لك حتى على كينظف لك الصدر ديالك والقصبات الهوائيه، يعني كاع داكشي اللي في الصدر ديالك كيخرج، يعني كيساعدك انك تخرج داكشي. كاينين شي سيروات يعني غير كيهدنوا ديك الكحبه، يعني داكشي اللي في الصدر ديالك اللي عامر ما كيخرجوش لك. هاد السيرو هذا حيت زوين بزاف، حيت علاش كيخرج داكشي اللي عندك في الصدر، كاع داك يعني التناخم اللي كيكون عندك في الصدر ما كتقدرش انت تخرجهم. هاد السيرو هذا حيت علاش فيه مستخلصات طبيعيه كيعاونك يعني تخرج داكشي اللي في الصدر ديالك كامل. كيعطيك، يعني كيريحك ملي كتخرج داكشي كترتاح. داكشي علاش زوين بزاف والناس كيبغيوه بزاف. وكيليق حتى مثلا الناس اللي كيكون مثلا عنده فيهم الكحبه و ميم طون كيكونوا ضاربهم البرد، كيليق ليهم لداكشي بجوج. وانايا كنصح به الناس بزاف، حيت علاش زوين بزاف. يعني كيليق مثلا بحال الوخز. كاينين شي ناس بحال كيجيهم الوخز بحال بالابر، يعني كيحسوا بحال الحلق ديالهم بحال شي حاجه كتدقهم، او لا صعوبه في، يعني مثلا الا بغى يشرب ولا شي حاجه كتجيه واحد صعوبه باش يدوز داكشي، يعني هذاك راه التهاب في الحلق. هاد السيرو هذا يعني كيساعدو بزاف، يعني يعني يتخلص من داك الالتهاب اللي كيكون عنده في الحلق. وانا كنصح به الناس بزاف. والناس اللي ما ياخدوش هما مثلا الوليدات الصغار اقل من 4 سنين، والمراه اللي كتكون حامله واللي كترضع، هادو ممنوع عليهم ياخدوه. والوليدات اللي كبر من 4 سنين ياخدوه، ولكن تعطيه معلقه صغيره 2 مرات في النهار. والناس الكبار ياخدوا معلقه كبيره 3 المرات في النهار. راه زوين بزاف، وجربوه على ضمانتي صراحه زوين بزاف. وتا الناس اللي كيكون مثلا ماشي ليهم الصوت، كيمشي ليهم الصوت بسبب البرد ولا شي حاجه، حتى هو زوين بزاف. يعني كيحاول انه يعمل على داك الشيء وكيرجع لهم الصوت ديالهم مزيان. كما قلت هو كيعطي واحد الراحة للجهاز التنفسي والقصبات الهوائية، حيت لاش داكشي يعني كيخرج هذاك البلغم، ويعني التناخم كيخرجوا، كيريح لك هذاك الجهاز التنفسي والقصبات الهوائية. والإنسان ملي كيشربه كيحس بواحد الراحة وكيقوي المناعة. الناس الكبار عزيز عليهم بزاف، حيت علاش فيه مستخلصات طبيعية 100%. داكشي علاش كيعجبهم. والناس الكبار عزيز عليهم داكشي اللي كيكون طبيعي، يعني ماشي فيه مواد حافظة. داكشي علاش كياخدوه بزاف. نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو، استفدتوا. ولا كنتو كيعجبكم الفيديوهات ديالي ما تنساونيش من الاشتراك.